انا بوحدي الداد نضع. باين عليك راجل مزيان. اش من راجل؟ دابا مرت ولدي هذه. اي انا عرفت راه اللسان ما فيه عظم، الله يهديك. ولكن يا بنيتي راه سيد النعم يلقى شنو هاد الخيل اللي يخلي دار بوك. ويلي مع من طاحوا. اجي انت اش كنجيك انا؟ شيخي راه عرفتي الا كتبتي على شي كنسخط عليك. واش دابا انت هذاك الشيء كامل هاد الفلوس هما اللي عطاوك صافي؟ ويلي يا بابا شعيب راك كتعرفني انا ما بيني وبين الكذوب غير التيقار، راه قود بحال ال train. ياه باين عليها. انا راه ما عنديش مع التخلويط وما كنديش حاجة بنادم. عندكم تشوفوني مادة يديا وكيسعى وكيسحب لكم راه شي خطر، وهو في الحقيقة بيني وبينكم كان باغي يعطيني كثر وانا نقول ليه لا. طلبت ليه هذاك الشيء اللي قال لي حدي الداب. وهذاك الشيء اللي باقي في جيبك كيطلع عندك طالعين دوك الزريقه راهي والحمراء والخضيره باغيين يدخلوا في جيبي ديال من هذاك الشيء. ويلي بابا شعيب باغي تحاسب معايا حتى في رزقي؟ واش انت الو؟ لا لا هذيك راه الاولى فيها شدره. اللي ما كنحملش. حنا في تخسر الهضرة بوحدي الدان وكنحترمك. هذه هي دير خير ما ترى حسنه. عرفتي اش غديروها البشر؟ كحوا لي رزقي اللي تفاهمنا معاه باش نخوي. سير عند عزه راه واقف تما كيتسناك. وكح لي رزقي. غنجي تنطر ونكح لك رزقي. انا الفلوس راه ديالكم نتوما، راه ملي غنمشي انا نتوما الورثة، الورثة الشرعيين انت وعزيز. سيري دابا نجيب لك فلوس سير. والله تا غاجيتيني شيخي، اما والله تنقلب عليكم هاد القهوة. سيري حتى الوقت اللي قلت ونجي. انا كنتسناك. انا نتسناني. غتشوف بحال هكا هادي كنسميوها les travailleuses، يعني كديميرتي على راسها مسكينه. اش هاد السمانه عباد الله، انا مرت ولدي ما كنشوفها غير مرة مرة وهذه شتاها خيطي بيطي خيطي بيطي. اش هاد الحالة؟ لو كنشوفها بحال هكا كتلبس قفطان في المناسبات وداك الشيء. هادي كتلبس القفطان، كتشوفها كيف كتلبس القفطان. ولدي ما كيبقى يساوي الطبصله قدامها. اي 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 على مرت ولدي، اي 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 على مرت ولدي.